أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها
माशाअल्लाह ये थे हमारे नन्हे मुन्ने कारी हाफिज मोहम्मद